Agios os agios eschiros agios asanatos emin ellelo قدوس الله قدوس قدوس القوي قدوس قدوس الحي الله أمين الليلويا بمعونة رب قدير إله عظيم خبير أشرح معنى تفسير أمين الليلويا معناه يا محلى ليس غير الله إلى نسبح فوق أعلى السماء أمين هللويا ميخائيل وغبرييل رفائيل وسوريال يتلون تسبيح وأقوال أمين هللويا تسبحه الشروبيم وأيضا السرافيم قائلين بصوت عظيم أمين الليلويا أناد نورانية وطغمات روحانية يصيحون علاني يا أمين الليلويا ربوات ربوات وألوف من حول عرش صفوف يكلون وهم وقوف أمين الليلويا ولا أربعة كائنات من تحت العرش سبات يتلون كل الأوقات أمين الليلويا ألا أول شبه أسد صورة من غير جسد وأعين بلا عدد أمين الليلويا الثاني شبه الصور وهو منظر من نور يصيح بلا فطور أمين الليلويا الثالث شبه عقاب يسأل عن الطرب جاب أمام وحيد أب أمين الليلويا الرابع شبه إنسان يسأل عن الغفران أمام الله الديان أمين هللويا منظر بالنور مكسي يسبحون في تهمسي فوق على الكرسي أمين هللويا منظر بأنواع شتى صرافين بأجنحة ستة يصيحون بلا سكتة أمين هللويا والأربعة والعشرون قسيس كهنة بمقام نفيس يصيحون بالتقديس أمين الليلويا ولا أفلاك سائرات تمجد رب القوات مجدهم ملء السماوات أمين الليلويا سطانا قد صار شيطانا بالاستكبار لما بطل هذا التذكار أمين الليلويا طوبى لمن يسمعها في حضرة من يقرأها
ويتلو معها أمينا. الليلويا الليلويا تسبيح وترتيل ومديح بها نصرخ ونصيح أمينا. الليلويا الليلويا تمجيد لإله عظيم مجيد يليق به النشيد أمين. الليلويا الليلويا تنزيه وقائلها يكفي أن يلهج دائما بفيه أمين. الليلويا الليلويا بهجة وهي أحلى لهجة وقائلها ينجى أمين. الليلويا الليلويا تعظيم لإله رؤوف رحيم كثير الألطاف كريم أمين. الليلويا الليلويا تذكر لإله عظيم سطر يجب له التذكار أمين. الليلويا الليلويا ترتيل وتسبيح وتهليل وهي أفضل ما قيل أمين. الليلويا سبحان مكون مكان كائن قبل الأكوان لا يخلو منه مكان أمين. الليلويا سبحان جل سنا خفي لا عين طارا ولا معبود سوى أمين. الليلويا سبحان خلق من العدم نارا وأرضا صم أوجدهما مع الهوى أمين. الليل سبحان رب غيور رؤوف رحيم غفور منزه عن الشرور أمين. الليلويا سبحان منشئ الأكوان بتدبيره قد كان إذ قل الشيء كن فكان أمين. الليلويا بأن الليلويا قد صار تحقيق بر الأبرار كلوا يكن للحضار أمين. الليلويا أود بها تنبأ وبفضلها أنباء بأقوال تتلألأ أمين. الليل بأقوال كتاب المزامير 151 مزمور وفي آخر كل مزمور أمين. الليلويا بكرة سائر الأوقات إلى خالق السماوات وفي شرح الهوسات أمين. الليلويا واسم للقربان هبي افكيني من وفيها شرح الإيمان أمين. الليلويا مدح داود البر مريم ست الأبكار على العشرة أوتار أمين.
هللويا بالأرغن والقيصر والصنوج والأوتار والدف مع المزمار آمين. هللويا قل يا ابن ربك اختارك واحبك اصغي وانسي شعبك امين. هللويا وعنك ايضا قال هي جبل الله العال اعلى من كل مثال امين. هللويا وسماها صهيون وقال منها يكون الى سر مكنون امين. هللويا وسمها بالجملة الملكة المشتملة بالنور والحلة أمين. هللويا وقال جميع الأمم تصفق بتراتيل وهمام يتلون تسبح بنغام أمين. هللويا وقال طوبال الإنسان المتعاطف بالإحسان على البائس والمهان أمين. هللويا فإن الرب ينجيه ومن الخيرات يعطيه ما يكفي ويعافيه أمين. هللويا يا رب لك نسأل احفظ البابا تودروس الأمثال البطريركنا اعطيه اقبال أمين. هللويا يا رب أعنا بصلوات الساهرين عنا مطرنتنا وأصافتنا أمين. هللويا واحفظ يا رب الأرباب سائر كل الأحباب الحضر والغياب أمين. هللويا واحفظ قاريها والشارح لمعانيها والعامل بما فيها أمين. هللويا وناظمها اغفر له خطاياه معزل له وبرحمتك نعم له أمين. هللويا يوحنا من سما النود ما سما وبها مولود يا رب اتحنن عليه وجود أمين. هللويا يقرا مثل فض قلبي قولا حسنا يتحقق بمراد ربي أمين. هللويا لساني تقي يتكلم بكلام ماهر يفهم بمراد من هو يعلم أمين. هللويا